بهالحلقة بلشنا قلعنا. يعني فينا نعتبر انه رح نكون عم نشوفك بال finalists بالاخير؟ يعني ان شاء الله بدي اجرب قد ما فيني، يعني انا بدي اتحدى حالي انه اسمع اللي بيقولوا لي واقدر طبقهم واقدر يعني انا اشتغل على حالي. شفناك اليوم بال English، فمعقول نشوفك بلغات تانية او رح نتركها surprise؟ هلا هن 3 لغات اللي بعرفهم مش اكثر، بس ايه يعني بحب جرب اشياء غير، يعني بحب حتى قوي حالي بالعربي. ان شاء الله.